अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बिस्मिल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। अम्मा बाद। اليوم مجلس مبارك، مجلس سماع علوم الحديث عند الإمام البخاري. هذا الكتاب رتبنا وجمعنا بحوث من جميع كتب الإمام البخاري بتوفيق الله عز وجل. معكم أبو رميسة إبراهيم بن بشير الحسينوي الأسري بقراءة فضيلة الشيخ أبي تيمية مجتبى عالم حفظه الله من مدينة الطيبة. بارك الله فيه، فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد عبده ورسوله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيسرني أن أبدأ بتوفيق الله قراءة كتاب علوم الحديث عند أمير المؤمنين في الحديث محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله الباري، الذي رتبه شيخنا الفاضل أبو رميثة محمد بن بشير الحسينوي ثم الأثري حفظه الله ورعاه. أسأل الله تعالى أن يجعل هذا المجلس مجلس ذكر وعلم ونور، وأن ينفعنا بما نسمع ويجعلنا من أهل العلم العاملين. قال الشيخ حفظه الله: المقدمة. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن الله تعالى قد استفى في كل عصر وزمان رجالا لخدمة دينه الحنيف، فقاموا بنصرة الإسلام والدعوة إليه بأحسن الوجوه. ومن أعظم هؤلاء الإمام الحافظ أمير المؤمنين في الحديث محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله. نسأل الله أن يرضى عن أولئك المحدثين الذين أفنوا أنفاسهم وأعمارهم في خدمة دين الإسلام. وها نحن اليوم بعد قرون عديدة لا تزال كتبهم منارات للعلم ومشاعل للهدايا، والحمد لله على ذلك. وقد من الله تعالى على الإمام البخاري بتبحر عظيم في علوم الشريعة، وقد شهدت كتبه بذلك، وأقر له شيوخه ومعاصروه، بل وجميع المحدثين المعتبرين إلى يومنا هذا بالمنزلة الرفيعة والمكانة السامية. وقد ألقى الله تعالى في قلبي منذ أيام الطلب محبة الإمام البخاري رحمه الله. كنت منذ السنة الثالثة في الجامعة الرحمانية بلاهور أشتغل بقراءة كتبه مع كتب سائر المحدثين، لا سيما في باب الجرح والتعديل. وبفضل الله وتوفيقه وفقت سنة 2013 لتدريس في دار الحديث بالجامعة الكمالية إيراجوال من محافظة أكارا، فكان أول عهدي بتدريس صحيح البخاري، وقد بدأت التدريس بعد الاستخارة واستشارة كبار الشيوخ، وشرعت في تدوين الفوائد والشرح عليه، ولا يزال هذا العمل قائما بحمد الله. وخلال ذلك رأيت من المناسب قبل نشر شرح الموسم بفتح الرحيم الباري شرح صحيح البخاري أن أخرج عدة كتب تخدم هذا الشرح، منها الجامع لتواريخ البخاري، والجامع لمقررات البخاري، وعلوم الحديث عند البخاري. وقد طبعت جميعا والحمد لله لتكون مراجع أحيل عليها في شرحي. وقد بينت في مقدمة شرحي المنهج الذي سلكته فيه، فمن أراد الاستزادة فليرجع إليه. وقد سعيت في هذا الكتاب، أي علوم الحديث عند البخاري، لجمع مباحث علوم الحديث المنتشرة في كتب الإمام البخاري رحمه الله، راجيا أن يكون ذلك نافعا للطلاب علوم النبوة إن شاء الله. ويتكون هذا الكتاب من مقدمة وثلاثة أبواب: الباب الأول في علوم الحديث، والباب الثاني في الاصطلاحات، والباب الثالث في علل الحديث. وقد التزمت في أكثر العناوين بالألفاظ الإمام البخاري نفسه، وبعضها من اجتهادي، وأما المادة العلمية فهي من كلام الإمام البخاري رحمه الله.
واجتهدت أن أكتب كل شيء مع ذكر المصدر، وأوصي الطلبة أن يقرأوا هذا الكتاب على شيخهم حرفا حرفا ويتفهموه جيدا، ويطالعوا كذلك آراء غيره من المحدثين. وقد ساعدني في ترتيب هذه الرسالة أخواني الفاضلان الأستاذ فاروق جودري حفظه الله وعبد المهيمن نعيم حفظه الله، فجزاهم الله خيرا وأحسن إليهما. وأفيد للفائدة أني كنت أقيم دورات شاملة على جميع اصطلاحات علوم الحديث، وأسعى لكتابة كتاب مستقل في كل اصطلاح منها. وكما جمعت مباحث علوم الحديث المتناثرة من كتب بعض الكبار المحدثين، فقد أقمت أيضا دورات متعلقة بها، وألفت كتبا أخرى في هذا السدد. وهذا الكتاب هو الثاني من تلك السلسلة المباركة، وقد طبع قبله كتابنا الجامع في علوم الحديث من تاريخ مدينة دمشق، وسنقوم إن شاء الله بتبعة علوم الحديث عند الإمام مسلم ونحوها في الأيام القادمة. نسأل الله تعالى أن يخلص هذا العمل لوجه الكريم وينفع به، ويجعله لي ولوالدي الكريمين ولمشائخي وأهلي ومحبي وإدارة دار ابن بشير صدقة جارية، آمين. خادم الحديث النبوي الشريف أبو رميثة إبراهيم بن بشير بن يعقوب بن عمر الحسينوي، الرياض، المملكة العربية السعودية. وقد صارح علماء المسلمين وأئمتهم عبر القرون بأن الإمام البخاري قد بلغ الغاية في حفظ الحديث وفهم علله، وأنه جمع إلى معرفة الأسانيد التفقه في المتون، وأنه علم من كبار علماء الحديث رواية ودراية، وأنه كان إمام زمانه، والذين شهدوا له بذلك إنما هم أئمة المحدثين، وهم أهل الشأن وأصحاب الصنعة وأرباب التخصص، ومن إليهم المرجع في تقويم الرجال وتقدير مكانتهم وأهليتهم في علوم الحديث وفنون الرواية. وقد امتازت هذه الشهادة بالتنوع الشديد الذي ستحيل معه التواطؤ على الخطأ أو الكذب عادة، فقد أثنى عليه شيوخه وأقرانه ومعاصره وتلامذته ثم من جاء بعده، واجتماع كل هذه الطبقات على الشهادة له بالإمامة يجعل ذلك أمرا قطعيا لا شك فيه. من أعظم الجهابذة والأباكرة الذين أنجبتهم مدرسة أهل الحديث في الإسلام الإمام الحافظ أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم البخاري رحمه الله، صاحب الصحيح رحمه الله تعالى ورضي الله عنه. هو أمير المؤمنين في الحديث، وأستاذ أهل الصنعة الحديثية، وإمام أئمة أهل الحديث في القديم والحديث. بهر أهل عصره ومن جاء بعدهم بحفظه وفهمه النافذ وبصره الناقد في علوم الحديث، وقد وصف بالحفظ من صباه وصغره. فروى الخطيب البغدادي في تاريخ بغداد عن سليم بن مجاهد قال: كنت عند محمد بن سلام البيكندي فقال: لو جئت قبل لرأيت صبيا يحفظ 70,000 حديث. قال: فخرجت في طلبه حتى لقيته فقلت: أنت الذي تقول أنا أحفظ 70,000 حديث؟ قال: نعم وأكثر منه، ولا أجيئك بحديث من الصحابة والتابعين إلا عرفت مولد أكثرهم ووفاتهم ومساكنهم، ولست أروي حديثا من حديث الصحابة أو التابعين إلا ولي في ذلك أصل أحفظه حفظا عن كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقد أجمع علماء المسلمين وأئمتهم ومحدثوهم عبر القرون على إمامته في علم الحديث وتقدمه فيه رواية ودراية. فممن نقل هذا الإجماع الإمام الحافظ أبو عبد الله الحاكم، فقال فيما نقله عنه الإمام النووي في تهذيب الأسماء واللغات: هو إمام أهل الحديث بلا خلاف بين أئمة النقل، والإمام الحاكم هو إمام أهل الحديث في أسره، كما قال الإمامان أبو حازم العبدوي الحافظ وأبو الحسن الفارسي، وزاد: العارف به حق معرفته. نقله الذهبي في تاريخ الإسلام. ونقله أيضا الإمام النووي شيخ الشافعية رحمه الله تعالى في كتابه تهذيب الأسماء واللغات، فقال: واعلم أن وصف البخاري رحمه الله بارتفاع المحل والتقدم في هذا العلم على الأماثل والأقران،
متفق عليه فيما تأخر وتقدم من الأزمان. ويكفي في فضله أن معظم من أثنى عليه ونشر مناكبه شيوخه الأعلام المبرزون والحزاق المتقنون. وهذا إمام الأئمة أبو بكر محمد بن إسحاق بن خزيمة، وهو إمام أهل الحديث في عصره بلا مدافعة، كما يقول الحاكم في المستدرك: يقدم الإمام البخاري في علم الحديث على كل من رآهم من علماء عصره، فيقول: ما رأيت تحت أديم هذه السماء أعلم بالحديث من محمد بن إسماعيل البخاري. وفي لفظ: ما رأيت تحت أديم السماء أحفظ لحديث رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا أعرف به من محمد بن إسماعيل البخاري. خرجه الحاكم في تاريخ نيسابور، والحافظ الخطيب البغدادي في تاريخ بغداد، والحافظ ابن عساكر في تاريخ دمشق، والحافظ شرف الدين بن المفضل المقدسي في الأربعين على الطبقات، والحافظ أبو بكر بن نقطة الحنبلي في التقييد، وغيرهم. ونقل الحافظ أبو الفضل ابن طاهر المقدسي إجماع أهل الحديث قاطبة في عصر الإمام البخاري على تقدمه عليهم، فقال بعد ذكره كلام ابن خزيمة السابق: وحسبك بإمام الأئمة ابن خزيمة يقول في هذا القول مع لقيه الأئمة والمشايخ شرقا وغربا، ولا عجب فيه، فإن المشايخ قاطبة أجمعوا على قدمه وقدموه على أنفسهم في عنفوان شبابه، وابن خزيمة إنما رآه عند كبره وتفرده في هذا الشأن. وهذه نبذة من أقوال أهل الحديث وأئمة المسلمين في الإقرار للإمام البخاري بالعلم والإمامة والتقدم في علم الحديث وتوثيقه، والطعن على من قدح فيه. فهذا إمام أهل السنة والصابر في المحنة الإمام أحمد بن حنبل رضي الله عنه، يعده أحد المحدثين الأربعة الذين انتهى إليهم الحفظ، فيقول: انتهى الحفظ إلى 4 من أهل خراسان: أبو زرعة الرازي، ومحمد بن إسماعيل البخاري، وعبد الله بن عبد الرحمن السمرقندي، والحسن بن شجاع البلخي، بل ويفضله عليهم جميعا، فيقول: ما أخرجت خراسان مثل محمد بن إسماعيل. وهذا الإمام الحافظ أبو حاتم الرازي، وهو الإمام الحافظ الناقد شيخ المحدثين، كما يصفه الذهبي في سير أعلام النبلاء، يفضله على كل أهل خراسان، فيقول: لم يخرج من خراسان أحفظ منه، ولا قدم العراق أعلم منه. وهذا شيخه الإمام الحافظ أبو الحسن علي بن حجر السعدي، وهو الحافظ العلامة الحجة، كما يقول الذهبي، يقول: أخرجت خراسان 3: أبا زرعة الرازي بالري، ومحمد بن إسماعيل البخاري ببخارى، وعبد الله بن عبد الرحمن بسمرقند، ومحمد بن إسماعيل عندي أبصرهم وأعلمهم وأفقههم. ويقدمه على نفسه شيخه إمام أهل العلل الحافظ أبو الحسن علي بن المديني، وهو أحد أئمة الحديث في عصره والمقدم على حفاظ وقته، كما يقول الخطيب البغدادي في تاريخ بغداد: فإنه لما بلغه قول الإمام البخاري فيه ما استصغرت نفسي عند أحد إلا عند علي بن المديني، قال لمن أخبره: دع قوله، ما رأى مثل نفسه. وقال الإمام البخاري: قال لي علي بن المديني: الناس يقولون إنك تتعلم مني، ووالله إني لأتعلم منك أكثر مما تتعلم مني، ورأيت أنت مثل نفسك يا أبا عبد الله. حكاه الحافظ ابن رشيد الفهري في السنن الأبين. وينقاد لقوله في معرفة الحديث وعلله مشايخه وأئمة أهل الحديث في عصره، كشيخه الإمام الحافظ أبي زكريا يحيى بن معين، وهو إمام أهل الحديث ومزكي الرواة بلا مدافعات، كما يقول الحاكم في المستدرك: وإمامي أهل خراسان أبي زرعة وأبي حاتم الرازيين
قال أبو عمرو الكرماني: حكيت لمهيار بالبصرة عن قتيبة بن سعيد أنه قال: لقد رحل إلي من شرق الأرض وغربها، فما رحل إلي مثل محمد بن إسماعيل. فقال مهيار: صدق، أنا رأيته مع يحيى بن معين، وهما جميعا يختلفان إلى محمد بن إسماعيل، فرأيت يحيى ينقاد له في المعرفة، وينهى شيخه الإمام الحافظ الحجة مسدد بن مصرهد أن يقدم أحد على الإمام البخاري فيقول: لا تختاروا على محمد بن إسماعيل يا أهل خراسان. ووصل من قوة معرفته وعلمه بالحديث أن وصفه المحدثون بالاستقراء التام، فعدوا كل حديث لا يعرفه ليس بحديث، وهذا مقام يعسر مناله في علم الحديث. فهذا الحافظ عمرو بن علي الفلاس يقول: حديث لا يعرفه محمد بن إسماعيل ليس بحديث. وعلى ذلك فقد صرح علماء المسلمين وأئمتهم عبر القرون بأن الإمام البخاري قد بلغ الغاية في حفظ الحديث وفهم علله، وأنه جمع إلى معرفة الأسانيد التفقه في المتون، وأنه علم من كبار علماء الحديث رواية ودراية، وأنه كان إمام زمانه ولم ير فيه مثل نفسه، والذين شهدوا له بذلك إنما هم أئمة المحدثين، وهم أهل الشأن وأصحاب الصنعة وأرباب التخصص، ومن إليهم المرجع في تكريم الرجال وتقدير مكانتهم وأهليتهم في علوم الحديث وفنون الرواية، حيث شهدوا له بالإمامة والتفرد في علوم الحديث، وقدموه على أنفسهم في ذلك، وشهدوا بأنهم لم يروا مثله في علم الحديث والأهلية والفهم فيه. وقد امتازت هذه الشهادة بالتنوع الشديد الذي يستحيل معه التواطؤ على الخطأ أو الكذب عادة، فقد أثنى عليه شيوخه وأقرانه ومعاصره وتلامذته ثم من جاء بعده. واجتماع كل هذه الطبقات على الشهادة له بالإمامة يجعل ذلك أمرا قطعيا لا مرية فيه، والله سبحانه وتعالى أعلم. الفصل: أقوال الإمام البخاري في الجرح والتعديل. هذه جملة من أقوال الإمام الحافظ الناقد محمد بن إسماعيل البخاري في الجرح والتعديل وبيان معانيها. الأول: مقارب الحديث. قول الإمام البخاري في الراوي مقارب الحديث يقصد به تقوية أمره. قال الإمام الترمذي في جامعه: رأيت البخاري يقوي أمر عبد الرحمن بن زياد بن أنعم الأفريقي ويقول: هو مقارب الحديث. وقال الإمام الترمذي في العلل الكبرى: قال البخاري محمد بن موسى المخزومي: لا بأس به، مقارب الحديث. صدوق. قول الإمام البخاري في الراوي صدوق يقصد به أنه ثقة. قال البخاري: إسماعيل بن أبان الوراق صدوق، وإسماعيل هذا من رجال الصحيح، وثقه أحمد والدارقطني وغيرهما، كما في تهذيب التهذيب للحافظ ابن حجر. فيه نظر. قول الإمام البخاري في الراوي فيه نظر يقصد به أنه متهم. قال الحافظ الذهبي في الميزان: عبد الله بن داود الواسطي قال البخاري فيه نظر، ولا يقول هذا إلا في من يتهمه غالبا. وقال الحافظ الذهبي في الموقظة: إذا قال البخاري فيه نظر بمعنى أنه متهم أو ليس بثقة، فهو عنده أسوأ حالا من الضعيف. وقال الحافظ ابن كثير في اختصار علوم الحديث: البخاري إذا قال في الرجل فيه نظر فإنه يكون في أدنى المنازل وأردئها عنده. وقال الحافظ السخاوي في فتح المغيث: كثير ما يعبر البخاري فيه نظر في من ترك حديثه. وقوله في حديثه نظر، قول الإمام البخاري في الراوي في حديثه نظر يعني أنه مقل في روايته ويتفرد. قال الحافظ الذهبي في الميزان: سفيان بن أبي العوجاء قال البخاري في حديثه نظر،
ولا يعرف بغير هذا الحديث وهو حديث منكر. قوله في بعد حديثه نظر. قول الإمام البخاري في الرابي في بعد حديثه نظر يعني وقع في بعد حديثه نكارة. قال الحافظ الذهبي في الميزان سويد بن عبد العزيز الدمشقي قال البخاري في بعد حديثه نظر. وقوله سكتوا عنه قول الإمام البخاري في راوي سكتوا عنه يقصد به أنه متروك. قال الحافظ الذهبي في الموقدة قول البخاري سكتوا عنه ظاهرها أنهم ما تعرضوا له بجرح ولا تعديل، وعلمنا مقصده منها بالاستقراء أنها بمعنى تركوه. وقال الحافظ ابن كثير في اختصار علوم الحديث البخاري إذا قال في الرجل سكتوا عنه فإنه يكون في أدنى المنازل وأردئها عنده. وقال الحافظ السخابي في فتح المغيث كثير ما يعبر البخاري بسكتوا عنه في من ترك حديثه. منكر الحديث. قول الإمام البخاري في الراوي منكر الحديث يقصد به أنه كذاب لا تحل رواية حديثه. قال الحافظ الذهبي في الميزان نقل ابن القتان أن البخاري قال من قلت فيه منكر الحديث فلا تحل رواية حديثه. وقال المحدث أحمد شاكر في الباعث الحثيث قول البخاري منكر الحديث فإنه يريد به الكذابين. بعد أحاديثه مناكير. قول الإمام البخاري في الراوي بعد أحاديثه مناكير يقصد به أنه منكر الحديث. قال الحافظ الذهبي في التاريخ عبد الله بن معاوية الزبيري قال البخاري منكر الحديث. وقال أيضا في كتابه الضعفاء الكبير عبد الله بن معاوية من ولد الزبير بن العوام صريح بعد أحاديثه مناكير. قلت العبارتان بمعنى واحد لأن من كان بعد أحاديثه منكرة فهو أيضا منكر الحديث، ولا نعني به أن كل ما رواه منكر، فإذا روى الرجل جملة وبعد ذلك مناكير فهو منكر الحديث. ربما يهم. قول الإمام البخاري في الرابي ربما يهم يعني ربما أخطأ. قال الترمذي في علله قال البخاري حشيم ربما يهم في الإسناد وهو في المقطوعات أحفظ. وقال الحافظ الذهبي في التاريخ جرير بن حازم الأزدي وثقه الناس وله أحاديث ينفرد بها فيها نكارة وغرابة، ولهذا يقول فيه البخاري ربما يهم. ليس بالقوي. قول الإمام البخاري رحمه الله تعالى في الراوي ليس بالقوي يقصد به أنه ضعيف. قال الحافظ الذهبي في الموقدة البخاري قد يطلق على الشيخ ليس بالقوي ويريد أنه ضعيف. الباب الأول علوم الحديث. الحديث الصحيح إذا ثبت الخبر. قال أمير المؤمنين في الحديث البخاري رحمه الله إذا ثبت الخبر عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه فليس في الأسود ونحوه حجة. قال ابن عباس ومجاهد ليس أحد بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا يؤخذ من قوله ويترك إلا رسول الله صلى الله عليه وسلم. والحديث الصحيح هذا هو محمد بن أبي بكر بن عمرو بن حزم الأنصاري المدني سمع أباه روى عنه ابن عيينة يقال أبو عبد الملك أكبر من أخيه عبد الله. قال أبو عبد الله وآل حزم قضى. قال لي الأويسي قال حدثنا إبراهيم بن سعد قال رأيته يغدي في مؤخر المسجد. وقال لنا علي حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا سفيان عن محمد بن أبي بكر قال حدثني عبد الملك ابن أبي بكر عن أبيه عن أم سلمة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم تزوجها وأقام عندها 3 فقال ليس بك على أهلك هوان إن شئت سبعت لك وسبعت لنسائي.
وقال وكيع عن سفيان عن عبد الله بن أبي بكر عن عبد الملك بن أبي بكر بن الحارث لما تزوج النبي صلى الله عليه وسلم أم سلمة مثله. وقال لنا إسماعيل وحدثني مالك عن عبد الله بن أبي بكر عن عبد الملك عن أبي بكر بن عبد الرحمن أن النبي صلى الله عليه وسلم تزوج أم سلمة فأصبحت عنده فقال لها إن شئت سبعت عندك وسبعت عندهن، وإن شئت ثلثت عندك ودرت. فقالت ثلث. قال أبو عبد الله والحديث الصحيح هذا هو، يعني حديث إسماعيل. وقال لي إبراهيم بن موسى أخبرنا هشام أن ابن جريج أخبرهم قال أخبرني حبيب بن أبي ثابت أن عبد الحميد بن عبد الله بن أبي عمرو والقاسم بن محمد بن عبد الرحمن أخبرا سمع أبا بكر بن عبد الرحمن أن أم سلمة أخبرته قالت ثم أصبح النبي صلى الله عليه وسلم قال إن شئت سبعت لك وأسبع لنسائي. وقال لنا عبد الله بن مسلمة قال حدثنا عبد العزيز بن محمد عن عبد الرحمن بن حميد عن عبد الملك بن أبي بكر عن أبي بكر أن أم سلمة حين تزوجها النبي صلى الله عليه وسلم أخذت بثوبه فقال إن شئت زدت وحاسبت، ثم قال للبكر 7 وللثيب 3. وقال لنا أبو نعيم حدثنا عبد الواحد قال حدثني أبو بكر بن عبد الرحمن أن النبي صلى الله عليه وسلم قال يا أم سلمة إن شئت سبعت لك وسبعت لهن. قال أبو عبد الله ولم يتابع سفيان أنه أقام عندها 3. الأحاديث صحيحة عند البخاري. قال محمد وحديث عبد الله بن عمرو في مس الذكر هو عندي صحيح أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قضى في الجنين فقام حمل بن مالك بن النابغة فقال كنت بين امرأتين فرمت إحداهما الأخرى بمسطح فقتلتها وقتلت جنينها فقضى رسول الله صلى الله عليه وسلم في الجنين بغرة وأمر أن تقتل بها. قال أبو عاصم رأيت الثوري عند ابن جريج يسأل عن هذا الحديث وسألت محمدا عن هذا الحديث فقال هو حديث صحيح. ورواه حماد بن زيد وابن عيينة عن عمرو بن دينار عن طاووس أن عمر نشد الناس ولا يقولان فيه عن ابن عباس قال محمد وابن جريج حافظ. قال أبو عيسى قال محمد حديث عمار عن النبي صلى الله عليه وسلم أقصروا الخطب هو حديث صحيح. قال محمد حديث أبي سلمة عن ابن عمر في المسح صحيح. قال محمد حديث ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم لا صلاة قبل العيدين هو صحيح. وأبان بن عبد الله صدوق الحديث. سبب تصنيف صحيح البخاري. قال البخاري كنت عند إسحاق بن راهويه فقال بعض أصحابنا لو جمعتم كتابا مختصرا لسنن النبي صلى الله عليه وسلم فوقع ذلك في قلبي فأخذت في جمع هذا الكتاب. قال البخاري رحمه الله رأيت النبي صلى الله عليه وسلم وكأنني واقف بين يديه وبيدي مروحة أضب بها عنه فسألت بعد المعبرين فقال لي أنت تضب عنه الكذب فهو الذي حملني على إخراج الجامع الصحيح. قال البخاري أيضا أخرجت هذا الكتاب من دها أي نحو 600,000 حديث. قال البخاري أيضا ما وضعت في كتابي الصحيح حديثا إلا اغتسلت قبل ذلك وصليت 2 وقال البخاري أيضا ما أدخلت في هذا الكتاب إلا ما صح وتركت من الصحاح كي لا يطول الكتاب. كتب البخاري تراجم جامعه بين قبر رسول الله صلى الله عليه وسلم ومنبره وكان يصلي لكل ترجمة 2. قال البخاري كنت إذا كتبت عن رجل سألت عن اسمه وكنيته ونسبته وحمله الحديث إن كان الرجل فهما فإن لم يكن سألته أن يخرج إلى أصله ونسخته. مدة تصنيف صحيح البخاري. قال البخاري صنفت الصحيح في 16 سنة وجعلته حجة فيما بيني وبين الله تعالى. الكتاب أحفظ عند أهل العلم. وقال في جزء رفع اليدين. وقال أحمد بن حنبل عن جهج بن عالم قال نظرت في كتاب عبد الله بن إدريس عن عاصم بن كليم ليس فيه ثم لم يعد فهذا أصح لأن الكتاب أحفظ عند أهل العلم لأن الرجل ربما حدث بشيء ثم يرجع إلى الكتاب فيكون كما في الكتاب. وقال في صحيح عاصم أكثر وأصح في الميثرة باب لبس القصي. قال البخاري ورأيت أحمد بن حنبل وعلي بن عبد الله والحميد وإسحاق بن إبراهيم يحتجون بحديث عمرو بن مشين عن أبيه وما قال فيه حديثنا يحتمل
كنيته أبو أرطى النخعي الكوفي سمع عطاء وما قال فيه حدثنا يحتمل وروى عنه الثوري وشعبة. الحكم بن تيبة مولى امرأ من كندة من بني عدي. وقال معقل ابن عبيد الله كنيته أبو محمد الكوفي سمع أبا جحيفة ورأى زيد بن أرقم سمع منه شعبة ومنصور. وقال ابن نعيم مات سنة 15 و100. وقال محمد بن محبوب عن قريش بن أنس مات سنة 13 و100. وقال ابن أبي غنية كنيته أبو عبد الله. وقال يحيى القطان قال يحبى الحكم عن مجاهد كتابتي إلا ما قال سمعت. وقال بعد أهل النسب الحكم ابن تيبة ابن النهاس واسمه عبدل من بني سعد بن عجل بن لجيم أو لجيم فلا أدري حفظه أم لا. باب قول المحدث حدثنا وأخبرنا وأنبأنا. وقال لنا الحميدي كان عند ابن عيينة حدثنا وأخبرنا وأنبأنا وسمعت واحدا. وقال ابن مسعود حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق. وقال شقيق عن عبد الله سمعت النبي صلى الله عليه وسلم كلمة. وقال حذيفة حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم حديثين. وقال أبو العالية عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يروي عن ربه. وقال أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم يرويه عن ربه عز وجل. قال أبو هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم يروي عن ربكم عز وجل. حدثنا قتيبة قال حدثنا إسماعيل بن جعفر عن عبد الله بن ديران عن ابن عمر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن من الشجر شجرة لا يسقط ورقها وإنها مثل المسلم فحدثوني ما هي. فوقع الناس في شر البوادي. قال عبد الله ووقع في نفسي أنها النخلة فاستحييت ثم قالوا حدثنا ما هي يا رسول الله. قال هي النخلة. العدالة. وقال إبراهيم بن المنذر عن محمد بن فليه نهاني مالك عن شيخين من قريش وقد أكثر عنهما في الموطأ وهما مما يحتج بحديثهما ولم ينجو كثير من الناس من كلام بعض الناس فيهم نحو ما يذكر عن إبراهيم من كلامه في الشعبي وكلام الشعبي في إكرمة وفي من كان قبلهم وتأويل بعضهم في العرض والنفس. ولم يلتفت أهل العلم في هذا النحو إلا ببيان وحجة ولم يسكت عدالتهم إلا ببرهان ثابت وحجة. والكلام في هذا كثير. باب تعديل كم يجوز. حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد عن ثابت عن أنس رضي الله عنه قال مر على النبي صلى الله عليه وسلم بجنازة فأثنوا عليها خيرا فقال وجبت ثم مر بأخرى فأثنوا عليها شرا أو قال غير ذلك فقال وجبت فقيل يا رسول الله قلت لهذا وجبت ولهذا وجبت قال شهادة القوم المؤمنون شهداء لله في الأرض. قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا داود بن أبي الفرات قال حدثنا عبد الله بن بريدة عن أبي الأسود قال أتيت المدينة وقد وقع بها مرض وهم يموتون موتا ضريعا فجلست إلى عمر رضي الله عنه فمرت جنازة فأثني خيرا فقال عمر وجبت ثم مر بأخرى فأثني خيرا فقال وجبت ثم مر بالثالثة فأثني شرا فقال وجبت فقلت ما وجبت يا أمير المؤمنين قال قلت كما قال النبي صلى الله عليه وسلم أيما مسلم شهد له 4 بخير أدخله الله الجنة قلنا وثلاثة قال وثلاثة قلت واثنان قال واثنان ثم لم نسأله عن الواحد. باب تعديل النساء بعدهن بعضا. قال حدثنا أبو الربيع سليمان بن داود وفهمني بعده أحمد قال حدثنا فليح بن سليمان عن ابن شهاب الزهري عن عروة بن الزبير وسعيد بن المسيب وعلقمة بن وقاص الليثي وعبيد الله بن عبد الله بن عتبة عن عائشة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم حين قال لها أهل الإفك ما قالوا فبرأها الله منه. قال الزهري وكلهم حدثني طائفة من حديثها وبعدهم أو عام بعد وأثبت له اختصاصا وقد وعيت عن كل واحد منهم الحديث الذي حدثني عن عائشة وبعد حديثهم يصدق بعضا. زعموا أن عائشة قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أراد أن يخرج سفرا أقرع بين أزواجه فأيتهن خرج سهمهما خرج بها معه فأقرع بيننا في غزاة غزاها فخرج سهمي فخرجت معه بعدما أنزل الحجاب فأنا أحمل فيه هودج وأنزل فيه فسرنا حتى إذا فرغ رسول الله صلى الله عليه وسلم من غزوته تلك وقفل ودنونا من المدينة آذن ليلة بالرحيل فقمت حين آذنوا بالرحيل فمشيت حتى جاوزت الجيش فلما قضيت شأني أقبلت إلى الرحل فلمست صدري وإذا عقد لي من جزع أظفار قد انقطع
فرجعت فالتمست عقدي فحبسني ابتغاؤه، فأقبل الذين يرحلون لي فاحتملوا هودجي فرحلوه على بعيري الذي كنت أركب، وهم يحسبون أني فيه. وكان النساء إذا ذاك خفافا لم يثقلن ولم يغشهن اللحم، وإنما يأكلن العلقة من الطعام. فلم يستنكر القوم حين رفعوه ثقل الهودج فاحتملوا. وكنت جارية حديثة السن، فبعثوا الجمل وساروا فوجدت عقدي بعدما استمر الجيش، فجئت منزلهم وليس فيه أحد، فأممت المنزل الذي كنت به، فظننت أنهم سيفقدوني فيرجعون إلي. فبين أنا جالسة غلبتني عيناي فنمت، وكان سفيان بن المعتل السلمي ثم الذكواني من وراء الجيش. فأصبح عند منزلي فرأى سواد إنسان نائم، فأتاني وكان يراني قبل الحجاب، فاستيقظت باسترجاعه حين أناخ راحلته، فواتي يدها فركبتها، فانطلق يقود بي الراحلة حتى أتينا الجيش بعدما نزلوا معرسين في نهر الظهيرة، فهلك من هلك، وكان الذي تولى الإفك عبد الله بن أبي بن سلول. فقدمنا المدينة فاشتكيت بها شهرا، يفيضون من قول أصحاب الإفك ويريبوني في وجعي أني لا أرى من النبي صلى الله عليه وسلم اللطف الذي كنت أرى منه حين أمرض، إنما يدخل فيسلم ثم يقول كيف تيكم، لا أشعر بشيء من ذلك حتى نقهت. فخرجت أنا وأم مستح قبل المناصع متبرزنا، لا نخرج إلا إلى ليل، وذلك قبل أن نتخذ الكنف قريبا من بيوتنا، وأمرنا أمر العرب الأول في البرية أو في التنزه. فأقبلت أنا وأم مستح بنت أبي رهم نمشي، فعثرت في مرتها فقالت تعيث مستح، فقلت لها بئس ما قلت، أتسبني رجلا شهد بدرا؟ فقالت يا هنتاه ألم تسمعي ما قالوا؟ فأخبرتني بقول أهل الإفك، فازددت مرضا إلى مرضي. فلما رجعت إلى بيتي دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم فسلم، فقال كيف تيكم؟ فقلت ائذن لي إلى أبوي. قالت وأنا حينئذ أريد أن أستيقني الخبر من قبلهما، فأذن لي رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأتيت أبوي فقلت لأمي ما يتحدث به الناس، فقال يا بني هوني على نفسك الشأن، فوالله لقلما كانت امرأة قط وديعة عند رجل يحبها ولها ضرائر إلا أكثرن عليها. فقلت سبحان الله، ولقد يتحدث الناس بهذا. قالت فبت تلك الليلة حتى أصبحت لا يرقع لي دمع ولا أكتحل بنوم، ثم أصبحت فدعا رسول الله صلى الله عليه وسلم علي بن أبي طالب وأسامة بن زيد حين استلبث الوحش يستشيرهما في فراق أهله. فأما أسامة فأشار عليه بالذي يعلم في نفسه من الود لهم، فقال أسامة أهلك يا رسول الله ولا نعلم والله إلا خيرا. وأما علي بن أبي طالب فقال يا رسول الله لم يضيق الله عليك والنساء سواها كثير، وسل الجارية تصدق. فدعا رسول الله صلى الله عليه وسلم بريرة فقال يا بريرة هل رأيت فيها شيئا يريبك؟ فقالت بريرة لا والذي بعثك بالحق إن رأيت منها أمرا أغمسه عليها أكثر من أنها جارية حديثة السن تنام عن العجين فتأتي الداجن فتأكله. فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم من يومه فاستعذر من عبد الله بن أبي بن سلول، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من يعذرني من رجل بلغني أذاه في أهلي؟ فوالله ما علمت على أهلي إلا خيرا، وقد ذكروا رجلا ما علمت عليه إلا خيرا، وما كان يدخل على أهلي إلا معي. فقام سعد بن معاذ فقال يا رسول الله أنا والله أعذرك منه، إن كان من الأوس ضربنا عنقه، وإن كان من إخواننا من الخزرج أمرتنا ففعلنا فيه أمرك. فقام سعد بن عبادة وهو سيد الخزرج، وكان قبل ذلك رجل صالحا ولكن احتملته أهل حمية، فقال كذبت لعمر الله لا تقتله ولا تقدر على ذلك. فقام أسيد بن الحدير فقال كذبت لعمر الله والله لنقتلنه فإنك منافق تجادل عن المنافقين. فصار الحيان الأوس والخزرج حتى حموا رسول الله صلى الله عليه وسلم على المنبر، فنزل فخفضهم حتى سكتوا وسكت، وبكيت يومي لا يرقع لي دمع ولا أكتحل بنوم، فأصبح عندي أبواي قد بقيت ليلتين ويوما حتى أظن أن البكاء فالق كبدي. قالت فبينهما جالسان عندي وأنا أبكي إذا استأذنت امرأة من الأنصار فأذنت لها، فجلست تبكي معي فبين نحن كذلك إذا دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم فجلس ولم يجلس عندي من يوم قيل في ما قيل قبلها، وقد مكث شهرا لا يوحى إليه في شأن شيء.
قالت فتشهد ثم قال يا عائشة فإنه بلغني عنك كذا وكذا فإن كنت بريئة فسيبرئك الله وإن كنت ألممت فاستغفر الله وتوبي إليه فإن العبد إذا اعترف بذنبه ثم تاب الله عليه. فلما قضى رسول الله صلى الله عليه وسلم مقالته قال سدمعي حتى ما أحس منه قطرة. وقلت لأبي أجب عني رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال والله ما أدري ما أقول لرسول الله صلى الله عليه وسلم. فقلت لأمي أجيبي عني رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما قال. قالت والله ما أدري ما أقول لرسول الله صلى الله عليه وسلم. قالت وأنا جارية حديثة السن لا أقرأ كثيرا من القرآن. فقلت إني والله لقد علمت أنكم سمعتم ما يتحدث به الناس ووقر في أنفسكم وصدقتم به ولئن قلت لكم إني بريئة والله يعلم إني لبريئة لا تصدقوني بذلك ولئن اعترفت لكم بأمر والله يعلم أني بريئة لتصدقوني والله ما أجد لي ولكم مثلا إلا أبا يوسف إذا قال فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. ثم تحولت على فراشي وأنا أرجو أن يبرئني الله ولكن والله ما ظننت أن ينزل في شأني وحيا ولا أنا أحقر في نفسي من أن يتكلم بالقرآن في أمري ولكني كنت أرجو أن يرى رسول الله صلى الله عليه وسلم في النوم رؤيا يبرئني الله فوالله ما رام مجلسه ولا خرج أحد من أهل البيت حتى أنزل عليه فأخذه ما كان يأخذه من البراحة حتى إنه ليتحذر منه مثل الجمان من العراك في يوم شأت. فلما سري عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يضحك فكان أول كلمة تكلم بها أن قال لي يا عائشة احمد الله فقد برأك الله. فقال لأمي قومي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقلت لا والله لا أقوم إليه ولا أحمد إلا الله. فأنزل الله تعالى إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم الآيات. فلما أنزل الله هذا في براءتي قال أبو بكر الصديق رضي الله عنه كان ينفق على مستح ابن أثاثة لقرابته منه والله لا أنفق على مستح شيئا أبدا بعدما قال لعائشة. فأنزل الله تعالى ولا يأتل أولي الفضل منكم والسعة إلى قوله غفور رحيم. فقال أبو بكر بلى والله إني لا أحب أن يغفر الله لي. فرجع إلى مستح الذي كان يجري عليه. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسأل زينب بنت جحش عن أمري فقال يا زينب ما علمت ما رأيت. فقالت يا رسول الله أحمي سمعي وبصري والله ما علمت عليها إلا خيرا. قالت وهي التي كانت تساميني فعصمها الله بالورع. قال وحدثنا فليح عن هشام بن عروة عن عائشة وعبد الله بن زبير مثله. قال وحدثنا فليح عن ربيعة بن عبد الرحمن ويحيى بن سعيد عن القاسم بن محمد بن أبي بكر مثله. باب إذا زكى رجل رجلا كفى. وقال أبو جميلة وجدت منبوذا فلما رآني عمر قال عسى الغوير أبؤسا كأنه يتهمني. قال عريفي إنه رجل صالح. قال كذاك اذهب علينا نفقته. قال حدثني ابن سلام قال أخبرنا عبد الوهاب قال حدثنا خالد الحذاء عن عبد الرحمن بن أبي بكر عن أبيه قال أثنى رجل على رجل عند النبي صلى الله عليه وسلم فقال ويلك قطعت عنق صاحبك مرارا. ثم قال من كان منكم مادحا أخاه لا محالة فليقل أحسب فلانا والله حسيبه ولا أزكي على الله أحدا أحسبه كذا وكذا إن كان يعلم ذلك منه. من أحفظ من بعيد. قال أبو عيسى سألت محمدا عن حديث مالك عن صفوان بن سليم عن سعيد بن سلمة من آل بني الأزرق أن المغيرة بن أبي بردة أخبره أنه سمع أبا هريرة يقول سأل رجل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله إنا نرتكب البحر الحديث. فقال هو حديث صحيح. قلت هشيم يقول في هذا الحديث المغيرة بن أبي زرزة. قال وهم فيه إنما هو المغيرة ابن أبي بردة وحشيم ربما يهم في الإسناد وهو في المقطعات أحفظ. قال محمد سمعت عبد الله بن أبي شيبة يقول سألت يحيى بن سعيد القطان من أحفظ من رأيت. قال سفيان الثوري ثم شعبة ثم هشيم. قال محمد وقال علي رأيت يحيى بن سعيد وعبد الرحمن بن مهدي يسألان محمد بن عيسى بن الطباع عن حديث هشيم أصح الأسانيد وما روى مالك عن نافع أصح. قال البيهقي في السنن الصغير قال البخاري أصح الأسانيد كلها مالك عن نافع عن ابن عمر باب من اعتق شركا له في عبد. قال البخاري إبراهيم بن عبد الله بن حنين مولى عباس بن عبد المطلب الهاشمي سمع أبا. قال لنا إسماعيل حدثني مالك عن نافع عن إبراهيم بن عبد الله بن حنين عن أبيه عن علي نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم القراءة في الركوع. وقال لي إسحاق أخبرنا عبد الصمد قال حدثنا فلان عن جهل حدثني عمرو بن سعد الفدكي أن نافع أخبره قال حدثني ابن حنين أن علي حدثه نهاني النبي صلى الله عليه وسلم مثله.
وقال لنا أبو نعيم حدثنا شيبان عن يحيى عن ابن هنين أن علي أخبره أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى. وقال لي إسحاق بن يزيد قال حدثنا شعيب قال الأوزاعي حدثني عمرو بن سعد قال حدثني نافع قال حدثني عبد الله بن حنين قال حدثني علي نهاني النبي صلى الله عليه وسلم. وقال لنا ابن سلام أخبرنا وكيع قال أخبرنا أسامة عن عبد الله بن حنين سمع علي مثله. قال أبو عبد الله وقال الزهري وزيد بن أسلم ومحمد بن عمرو وشريك بن نمير وابن إسحاق والحارث بن أبي ذباب وإسحاق بن أبي بكر ويزيد بن أبي حبيب عن إبراهيم عن أبيه عن علي عن النبي صلى الله عليه وسلم. قال ابن عجلان والضحاك وداود بن قيس عن إبراهيم عن أبيه عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم. وقال لي بيان حدثنا النضر قال أخبرنا شعبة عن أبي بكر سمعت عبد الله بن حنين عن ابن عباس قال نهيت أن أقرأ راكعا. وقال ابن المنكدر عن عبد الله بن حنين عن علي نهاني النبي صلى الله عليه وسلم. قال أبو عبد الله ولم يسوي فيه ابن عباس ومالك عن نافع أصح الأحاديث. قال حدثنا هناد قال حدثنا أبو أسامة عن الفزاري عن الأعمش قال مجاهد كان يقال إن للصلاة أولا وآخرا فذكر نحوه. سألت محمد عن هذا الحديث فقال وهم محمد بن فضيل في حديثه والصحيح هو حديث الأعمش عن مجاهد. قال محمد ما أصح الحديث عندي في المواقيت حديث جابر بن عبد الله أصح الروايات. قال أبو عيسى قال محمد ما أصح الروايات عندي في صلاة الكسوف 4 ركعات في 4 سجدات والأول أصح. وقال لنا أبو الوليد عن شريك عن منصور عن مجاهد وعطاء عن أيمن ابن أم أيمن قال أبو الوليد رفعه لا يقطع السارق إلا في مجن أو حجفة قيمته دينار وهو يومئذ يساوي دينار. قال أبو عبد الله والأول أصح بإرساله. قال لي علي بن مجاهد حدثنا الجراح بن الضحاك بن كيس الكندي عن علقمة بن مرثد عن سليمان بن بريدة عن أبيه قال أقبلت الامرأة بابنها وزوجها كتيلين فقالت النبي صلى الله عليه وسلم أخبرني عنهما. وقال لي الجعفي عن معاوية بن عمرو عن أبي إسحاق عن سفيان أن علقمة عن عمر بن بلاد جاءت امرأة بابنيها النبي صلى الله عليه وسلم نحوه. قال أبو عبد الله وهذا أصح بإرساله وانقطاعه. قال ابن عرعرة سمعت ابن إدريس ذهبت مع ابن أبي خالد إلى أبي أشهب زياد بن سازان فحدث بحديث عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم قال له البس جديدا. وروى عبد الرزاق عن سفيان عن عاصم بن عن سالم وعن معمر عن الزهري عن سالم عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم. وروى أبو نعيم عن سفيان عن عاصم عن ابن أشهب وهذا صح بإرساله. سمي مولى ابن أبي بكر بن عبد الرحمن بن الحارث بن مشان بن مخزومي القرشي من مدني سمع أبا بكر بن عبد الرحمن وأبا صالح قال يا عبد الرحمن بن شيبة قتل سنة 31 و100. وقال ابن عيينة قتلته الحرورية يوم قديد وكان جميلا. روى عنه مالك والثوري. قال حدثنا ابو نعيم عن سفيان عن سمي عن النعمان بن ابي عياش شكا صحاب النبي صلى الله عليه وسلم شقة السجود فقال استعينوا بالركب. فتابع عبد الله بن محمد عن ابن عيينة عن سمي عن النعمان وقال ابن عجلان عن سمي عن ابي صالح عن ابي هريرة والاول اصح بإرساله. شعيب بن خالد عن الحسين بن علي عن النبي صلى الله عليه وسلم من حسن إسلام المرء. روى عنه حجاج بن دينار يحدث عن الزهري. وقال ابن يوسف عن مالك عن ابن شاهين عن علي بن حسين عن النبي صلى الله عليه وسلم وهذا أصح بانقطاعه. وقال بعضهم عن الزهري عن أبي سلمة عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم ولا يسوي إلا عن علي بن حسين عن النبي صلى الله عليه وسلم. عثمان بن محمد بن أبي سويد قال عبد الله بن سالم وابن بكير عن الليث عن وكيل عن ابن شهاب بن بلغ عن عثمان بن محمد أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لغيلان بن سلمة الثقفي حين أسلم وتحته 10 نسوة خذ منهن 4 وفارق سائرهن. وقال أحمد بن صالح عن ابن وهب عن يونس عن ابن شهاب عن عثمان بن محمد بن أبي سويد. وقال أبو اليماني عن شعيب عن الزهري عن حدثني محمد بن أبي سويد أن ذلك الرجل كان غيلان بن سلامة الثقفي راجعه نساءه وراجع ماله ثم لم يلبث إلا قليل من شهر حتى مات. هذا في حديث عمر. وقال مروان بن معاوية عن معمر عن الزهري عن سالم عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أهل اليمن عن مامر مرسل والأول أصح بإرساله ولا يصح. قصة غيلان بن سلامة. قال حدثنا عبد الله ويحيى بن بكير عن الليث عن أكيل عن ابن شهاب قال بلغنا عن عثمان بن محمد بن أبي سويد عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لغيلان بن سلامة الثقفي حين أسلم تحته 10 نسوة خذ منها 4 وفارق سائرهن. قال حدثنا أحمد بن صالح قال ابن وهب عن يونس عن ابن شهاب عن عثمان بن محمد بن أبي سويد عن النبي صلى الله عليه وسلم قال حدثنا أبو الجماني قال أخبر عن شعيب عن زهري قال حدثنا محمد بن أبي سويد أن ذلك الرجل غيلان بن سلامة الثقفي راجع نساءه وراجع ماله ثم لم يلبث إلا قريب من شهر حتى مات. هذا في حديث عمر. قال مروان بن معاوية عن معمر عن زهري عن سالم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أهل اليمن عن معمر عن زهري عن النبي صلى الله عليه وسلم مرسل والأول بإرساله أصح ولم يثبت في ذلك خبر عن النبي صلى الله عليه وسلم ولا في الأختين إلا إذا أسلم وعنده أختان.
قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة عن الحكم عن ابن عباس دخل على النبي صلى الله عليه وسلم الناس من بني هاشم وقال شعبة أحسبه قال ضعفتهم وأمرهم ألا يرموا حتى تطلع الشمس. وقال معاذ بن معاذ وقال معاذ بن حدثنا شعبة عن الحكم عن مقسم عن ابن عباس النبي صلى الله عليه وسلم قال لا ترموا الجمرة حتى تطلع الشمس. وقال حفص حدثنا على عمش قال حدثنا الحكم عن مقسم عن ابن عباس وقف النبي صلى الله عليه وسلم وردفه والفضل بعرفة ثم أفاض فلم أراها رافعة يديه ثم عادية حتى أتى جمعا قال أسامة ثم أردفني ووقف جمعا وردفه أسامة ثم أفاض يبادر طلوع الشمس فلم أراها رافعة يديه حتى أتى منى. وقال ونحن على جمرات لنا فجعل لنا يضرب أفغاذنا ويقول أبين يفيض ولا ترموا الجمرة حتى تطلع الشمس. المستفيض عن ابن عباس النبي صلى الله عليه وسلم أردف أسامة من عرفة إلى جمع وكذلك قال أسامة أردفني النبي صلى الله عليه وسلم فقلت الصلاة فقال الصلاة أمامك ثم أردف الفضل من جمع إلى منى وقل أبيني كأنه قال لهؤلاء الذين معه. وحديث الحكم هذا عن مقسم مضطرب لما وصفنا ولا ندري الحكم سمي هذا من مقسم أم لا. وروى المسعودي عن الحكم عن المقسم عن ابن عباس قدم النبي صلى الله عليه وسلم ضعف أهله من جمع بليل يوصي كل إنسان أن لا يرمي حتى تطلع الشمس. وقد بينه زهير بن حرب قال حدثنا وهب يعني ابن جرير قال حدثنا أبي عن يونس الأيلي عن الزهري عن عبيد الله بن عبد الله عن ابن عباس أن أسامة ردف النبي صلى الله عليه وسلم من عرفة إلى المزدلفة ثم أردف الفضل من المزدلفة إلى منى. ورواه سفيان عن سلمة عن الحسن عن ابن عباس النبي صلى الله عليه وسلم قال ضعفت أهله لا ترموا الجمرة حتى تطلع الشمس ولم يسمع لحد من ابن عباس. قال حدثنا آدم قال حدثنا ابن أبي ذئب عن شعبة مولى ابن عباس عن ابن عباس يبعثني النبي صلى الله عليه وسلم مع أهله إلى منى يوم النحر فرمينا الجمرة مع طلوع الفجر. قال حدثني عياش قال حدثنا عبد الله على قال حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن الطائفي قال حدثني عتاب بن أبي رباح قال حدثتني عائشة بنت طلحة عن خالها عن عائشة أم المؤمنين النبي صلى الله عليه وسلم أمر إحدى نسائه وهي سودة أن تنفر من جمع ليلة جمع فتأتي جمرات العقبة فترميها فتصبح في منزلها وكان عتاب يفعلها حتى مات. حدثنا محمد مسدد قال حدثنا يحيى عن ابن جرير قال حدثني عبد الله مولى أسماء أنها ارتحلت من جمع حين غاب القمر فمضت حتى رمي الجمع ثم رجعت فصلت الصبح فقلت لها فقالت إن رسول الله أذن للدعاء. وكذلك حكى عبد الله بن صالح عن ليس عن يونس بن هشام عن سالم عن ابن عمر قال فمنهم من يقدم ليلا ومنهم من يقدم بعد ذلك فإذا قدموا رموا الجمرة. وكان ابن عمر يقول أرخص في أولئك رسول الله صلى الله عليه وسلم. وكذلك فعلت أم سلمة وحديث هؤلاء أكثر وأصح في الرمي قبل طلوع الشمس. قال ابن مهدي وابن صالح قال حدثنا أبو لقمان عن عبد الله عن أبي هريرة قال أخبرنا أبو لقمان عن عبد الله عن أبي هريرة فهذا صح نهى النبي صلى الله عليه وسلم أن يجمع سهم حتى يعلم ما هو. وروى الحسن عن دغفل بن حنظلة النسائي أن النبي صلى الله عليه وسلم توفي وهو ابن 65 ولم يصح لدغفل إدراك النبي صلى الله عليه وسلم ولا يعرف السماع الحسن من دغفل. والأول وأصح محمد بن سعد بن أبي وقاص الذهري القرشي وروى عنه يوسف بن الحكم وابنه إسماعيل وأبو ذبيان ويونس بن جبير وإسماعيل بن أبي خالد قال لإبراهيم بن موسى أخبرنا يحيى بن زكريا عن أبي إسحاق عن محمد بن سعد بن مالك عن أبي عن النبي صلى الله عليه وسلم قال قتال المسلم كفر وسبابه فسوق. وقال عبد الرزاق عن معمر عن أبي إسحاق عن عمر بن سعد سمع سعد النبي صلى الله عليه وسلم مثله والأول واسع. محمد بن سوق الغنوي والكوفي سمع نافع وعبد الله بن دينار قال لنا علي عن ابن عيينة قلت لابن سوق يا أبا بكر أين رأيت نافع بن جبير قال رأيته جاء إلى أبي قال سفيان وكان قديم الكوفة زمن الحجاج وكان سوقة رجلا بزادا معروفا يشتري لهم حوائجهم. وقال محمد بن كثير عن إسرائيل كان محمد مرديا. وقال ابن مبارك أخبرنا محمد بن سوق عن ابن دينار عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال خير الناس قرني بطوله. وقال لنا عبد الله بن صالح قال حدثني الليث قال حدثني يزيد بن الحارث عن ابن دينار عن ابن شهاب أن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه. وقال بعدهم عن ابن دينار عن أبي صالح وحديث ابن الأحادي أصح وهو مرسل بإرساله أصح. وقال لي إسحاق أخبرنا عيسى بن يونس قال حدثنا محمد بن سوق قال حدثني ابن محمد بن منكدر قال النبي صلى الله عليه وسلم إن هذا الدين متين. وقال عيسى أنا نصصت ابن سوق عنه. فقال ابن محمد بن منكدر ورواه أبو عقيل يحيى عن ابن سوق عن ابن المنكدر عن جابر عن النبي صلى الله عليه وسلم والأول واصح. محمد بن عبد المالك أبو جابر البصري سكن مكة
سمع بن عون وهشام بن حسن وسمع عمران بن حدير عن أبي بزرة واسمه يزيد بن عطارد عن ابن عمر قال كنا نأكل ونحن نمشي ونشرب ونحن قيام على عهد النبي صلى الله عليه وسلم. وقال حفص بن قياس عن عبيد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر مثله. قال أبو عبد الله والأول واسع. محمد بن عبيد الله بن أبي يزيد المكي سمع أباه. قال لي محمد بن المثنى حدثنا أبو عاصم عن ابن جريج عن محمد عن أبي رأيت ابن عباس يصلي الظهر في ركعة ليس ولا في ركعة الظهر. وقال يحيى القطاني بن جريج حدثني عبيد الله ثم قال بعد يحيى عن ابن جريج عن عبيد الله. قال أبو عبد الله ولا صح. قال محمد قال علي سألت بعد ولد عبيد الله بن أبي يزيد عن اسم أبي يزيد فلم يعرفه. محمد بن علي بن حسن بن علي بن طالب وابو جعفر الحاشمي المدني القرشي سمع جابر بن عبد الله واباه سمع منه عمرو بن دينار وابنه جعفر. قال لعبد الله بن محمد عن ابن جرير عن جعفر قال مات ابي وهو ابن 58. وقال ابو نعيم مات سنه 14 و100. وقال لمحمود وحدثنا عبد الرزاق قال اخبرنا ابن جريج عن عطاء عن محمد بن علي بن حسين فلكتاب محمد بن علي فاخبر النبي صلى الله عليه وسلم عليه عمار فرد. وقال بعد محمد بن علي عن عمار ما توهم بعدهم انه محمد بن الحنفية والأول واسع. محمد بن مطرف أبو غسان الليث والمدني سمع زيد بن أسلم وأبا حاتم كان نزل أسقلان سمع منه ابن المبارك ويزيد بن هارون بن أبي مريم. قال إسحاق أخبرنا عيسى بن يونس عن محمد بن طريف عن أبي غسان المدني عن زيد بن أسلم مرسل. قال أبو عبد الله والأول واسع. أيوب بن جنات له زالي سمع أبا هريرة قال أوصاني خليلي بالصبحة الضحى. قاله لنا محمد بن يوسف وحدثه يونس بن الحارث سمع أيوب. قال بعثنا أيوب عن سيد بن المسيب عن أبي هريرة بهذا والأول واسع. حديثه عند أهل المدينة. أشعث ابن ثرملة عن أبي بكرة عن النبي صلى الله عليه وسلم من قتل معاهدا في غير كنه لم يجد رائحة الجنة. قاله لنا قبيصة عن سفيان عن يونس عن الحكم بن عرج عن الأشعث. وقال أحمد عن يونس عن الحسن عن أبي بكرة والأول واسع. إياس بن عبد الله بن أبي ذباب الدوسي قال حدثني عبد الله بن محمد قال ابن عجينة عن الزهري عن عبد الله بن عمر عن إياس بن عبد الله بن أبي ذباب عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تضربوا أماء الله. قال أبو عبد الله يعني النساء. وقال عبد الرحمن بن عن عبد الله بمثله. وقال ابن أبي ويس عن أخيه عن سليمان عن محمد بن أبي عتيق عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه والأول واسع. ولا يعرف لإياس صحبة وهذا أصح. إبراهيم بن إسماعيل بن مجمع بن جارية الأنصاري المدني وراه أخاه محمد يروى عنه وهو كثير الوهم عن الزهري. وقال وكيع عن إبراهيم عن أمر من دينار عن أبي هريرة رفعه الرجل أحق بهبته ما لم يثب منها. قال أبو عبد الله وروى ابن عجينة عن عمرو عن سلمة عن ابن عمر عن عمر قال قوله وهذا أصح. محمد بن سليمان بن الأصبهاني يعد في الكوفيين. قال لي فروة بن أبي المغرى حدثنا محمد بن سليمان بن الأصبهاني عن سهيل بن أبي صالح عن أبي هريرة النبي صلى الله عليه وسلم قال من صلى 12 ركعة في يوم سوى المكتوبة بني له بيت في الجنة. وقال لنا ابن نعمان حدثنا حماد بن زيد سمع عاصم عن أبي صالح عن أم حبيبة عن النبي صلى الله عليه وسلم مثله وهذا أصح. وروى فليح عن سهيل عن أبي إسحاق عن المسيب بن رافع عن أنبسة عن أم حبيبة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال حدثنا حسين عن المسيب عن أبي صالح ذكوان قال حدثني عنبسة قال حدثتني أم حبيبة عن النبي صلى الله عليه وسلم. إبراهيم بن عبد الله بن معبد العباس بن عبد المطلب أخو عباس الهاشمي عن أبيه وميمونة سمع بن سليمان بن صحيح من المديني وسمع منه ابن جريج. وقال لنا عبد الله بن صالح حدثني الليث قال حدثني نافع عن إبراهيم بن عبد الله بن معبد بن عباس عن ميمونة قالت سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول صلاة في مسجد هذا أفضل من 1000 صلاة في من سواه إلا مسجد الكعبة. وقال لنا أبو عاصم عن ابن جريج عن نافع عن إبراهيم بن معبد عن ميمونة عن النبي صلى الله عليه وسلم. وقال لنا المكي عن ابن جريج سمع نافع عن إبراهيم بن عبد الله بن معبد حدثه عن ابن عباس حدثه عن ميمونة عن النبي صلى الله عليه وسلم ولا يصح فيه ابن عباس. وقال لنا مسدد عن بشر بن المفضل عن عبيد الله عن نافع عن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم مثله. وقال لنا مسدد عن يحيى عن موسى الجهني سمع نافع سمع عبد الله بن عمر سمع النبي صلى الله عليه وسلم مثله والأول وأصح. إبراهيم بن محمد بن طلحة بن عبيد الله القرشي التيمي سمع عائشة قال لي عبد الرحمن بن شريك حدثنا عن ابن عقيل عن إبراهيم بن محمد عن عمران بن طلحة عن أمه حمانة بنت جحش قالت كنت استحاض فقال النبي صلى الله عليه وسلم أنا لك الكرسف. وقال زهير بن محمد وعبد الله بن عمرو عن ابن عقيل نحو قال عبد الله عن ابن جريج عن ابن عقيل عن إبراهيم بن محمد بن طلحة عن عمه عن عمر بن طلحة عن أمه حبيبة بنت جحش.
قال أبو عبد الله والأول وأصح إبراهيم بن مرة روى عنه محمد بن عجلان. وقال لي أحمد حدثنا خيران وقال حدثني الوزاعي سامع إبراهيم بن مرة قال حدثنا زهري قال حدثني أبو سلمة بن عبد الرحمن قال حدثنا أبو هريرة النبي صلى الله عليه وسلم قال سيكون بعدي خلفاء يعملون بما يعلمون. وروى شعيب بن إسحاق عن الأوزاعي قال حدثنا إبراهيم بن مرة ولم يذكر أبا هريرة. وروى الوليد عن الأوزاعي ولم يذكر إبراهيم بن مرة وذكر أبا هريرة قال أبو عبد الله والأول وأصح. وقال عمرو بن ابي سلمة عن الوزاعي مثل حديث خيران. وقال سلمة عن وكيل عن الشعب عن ابي سلمة حدثني ابو هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه. قال حدثني محمد بن مقاتل قال اخبرنا عبد الله قال حدثنا الوزاعي قال حدثني ابراهيم بن مرة عن عطاء بن ابي رباح قال زوج رجل ابنته وهي كارهة فرده النبي صلى الله عليه وسلم. ما روى عن الشاميين فهو صح. اسماعيل بن عياش ابو عتبة الحمصي اوراه العنسي سمع شرحبيل بن مسلم. ومحمد بن زياد روى عنه ابن المبارك قال أبو عبد الله ما روى عن الشاميين فهو أصح. وحديث ثابت أصح. ثابت بن وديع الأنصاري ويقال ثابت بن يزيد لا له صحبة. وحدثنا أبو الوليد قال حدثنا أبو عوان عن حسين عن زيد بن وهب عن ثابت بن وديع الأنصاري قال أصبنا حمر الأهلية يوم خيبر فاتطبخ الناس فمر النبي صلى الله عليه وسلم والقدور تغلي فقال أكفئوها فكفأناها. وقال أبو الوليد قال حدثنا أبو عوانة عن حسين عن زيد بن وهب عن أبي سليمان قال حدثني ثابت بن وديع الأنصاري قال كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في جيش خيبر أو غيرها فاشتوى الناس دبابا ما اشتويت ضبا فودعت بين يدي فقال النبي صلى الله عليه وسلم أمة مسخت من بني إسرائيل دوابا فلا أدري أي الدواب فلم يأكله ولم ينه عنه. وقال لي صداقة. أخبرنا محمد بن جعفر عن شعبة عن عدي بن ثابت عن زيد بن وهب عن ثابت بن وديع عن النبي صلى الله عليه وسلم أن رجلا أتاه بدباب قد احترشها فجعل ينظر إلى ضب منها فقال أمة مسخت. وعن شعبة عن الحكم عن زيد بن وهب عن البراء بن عازب عن ثابت بن وديع عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أمة مسخت والله أعلم. وقال الأعمش عن زيد بن وهب عن عبد الرحمن بن حسن عن النبي صلى الله عليه وسلم وحديث ثابت أصح. وفي نفس الحديث نظر. وقال ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم لا آكله ولا أحرمه. وقال ابن عباس لو كان حراما لم يؤكل في مائدة النبي صلى الله عليه وسلم. وحديث الحارث أصح. سارية قال لنا عبدان عن أبي حمد عن الأعمش عن سالم بن جعد سارية بن عبد الله قال عبد الله من غسل رأسه بالختمي وهو جنوب فقد أجزأ عنه وليغسل سائر جسده. وقال ابن يوسف عن سفيان عن الأعمش عن سالم سارية عن ابن مسعود مثله. وقال لي الأعمش فحدثني إبراهيم عن عبد الله مثله. وقال لمحمد بن محبوب قال حدثنا أبو عوان عن الأعمش عن سالم بن أبي جعد عن ثابت بن قتبة عن عبد الله مثله. وقال لنا آدم حدثنا شعبة سمع أبا إسحاق عن الحارث بن الأزمعي الهمداني يسمع ابن مسعود مثله. قال محمد بن حديث الحارث أصح. الحديث الحسن. وقال هشيم عن داود بن عمرو عن بسر بن عبيد الله عن أبي إدريس عن عاصم بن مالك قال جعل النبي صلى الله عليه وسلم المسح على الخفين في غزوة في غزوة تبوك في غزوة تبوك 3 للمسافر ويوم للمقيم. قال أبو عبد الله إن كان هذا محفوظا فإنه حسن. قال حدثنا إبراهيم بن سعيد قال حدثنا سعد بن عبد الحميد بن جعفر عن ابن أبي الزناد عن موسى بن عقبة عن صالح مولى التوأمة عن ابن عباس قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قمت إلى الصلاة فأسبغ الوضوء واجعل الماء بين أصابع يديك ورجليك. سألت محمدا عن هذا الحديث فقال هو حديث حسن. وموسى بن عقبة سمع من صالح مولى التوأمة قديما وكان أحمد يقول من سمع من صالح قديما فسماعه حسن ومن سمع منه أخيرا فكأنه يضاعف سماعه. وقال محمد وابن أبي ذئب سماعه منه أخيرا ويربي عنه مناكير. قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا عثمان بن عمر قال حدثنا فليح بن سليمان عن سيد بن حارث عن خالد بن زيد بن سعد عن زيد بن ثابت أن عثمان توضأ 3 وقال هكذا رسول الله صلى الله عليه وسلم توضأ. سألت محمد عن هذا الحديث فقال هو حديث حسن. قال أبو عيسى هو غريب من هذا الوجه. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ على المنبر ونادوا يا مالك. سألت محمد عن هذا الحديث فقال هو حديث حسن وهو حديث ابن عيينة الذي ينفرد به. قال حدثنا عباس بن محمد قال حدثنا عبد الوهاب بن عتان قال حدثنا إسرائيل عن زيد بن عتان بن سعيد عن محمد بن المنكدر عن جابر بن عبد الله قال رسول الله صلى الله عليه وسلم غفر الله لرجل كان قبلكم كان سهلا إذا باع سهلا إذا اشترى سهلا إذا اقتدى. سألت محمد عن هذا الحديث فقال هو حديث حسن.
قال حدثنا محمد بن علاء قال حدثنا أبو أسامة عن داوود بن يزيد الأودي عن المغيرة بن شبيل عن قيس بن أبي حازم عن معاذ بن جبل قال بعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم فلما سرت أرسل في أثاري فرددت فقال أتدري لمن بعثت إليك؟ قال لا تصيبن شيء بغير إذني فإنه غلول ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة. لهذا دعوتك فأمضي لعملك. سألت محمدا عن هذا الحديث قال هو حديث حسن. قلت له كيف داوود بن يزيد الأودي؟ قال مقارب الحديث وإدريس بن يزيد الأودي ثبت صدوق. قال حدثنا سعيد بن يحيى بن سعيد قال حدثنا عيسى بن يونس عن الأوزاعي عن يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة عن جابر بن عبد الله في قوله تعالى لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت شجرة. قال جابر بايعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ألا نفر ولم نبايعه على الموت. سألت محمدا عن هذا الحديث فقال هو حديث حسن كان محفوظا ولم يعرفه. قال أبو عيسى وروى غير سعيد بن يحيى هذا الحديث عن عيسى بن يونس عن الأوزاعي عن يحيى بن أبي كثير عن جابر بن عبد الله ولم يذكر فيه أبا سلمى. قال حدثنا أحمد بن معين قال حدثنا ابن أبي زائدة قال حدثني أبو يعقوب الثقفي قال حدثني يونس بن معبد مولى محمد بن القاسم قال بعثني محمد بن الخاتم إلى البراء بن عازب أسأله عن لاجة رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال كانت سوداء مربعة من نمرة. سألت محمد عن هذا الحديث قال هو حديث حسن. وأبو يعقوب الثقفي اسمه إسحاق بن إبراهيم الكوفي روى عنه ابن أبي زائدة ولحة بن ثابت وعبيد الله بن موسى. قال حدثنا محمد بن حميد قال حدثنا الفرات بن خالد قال حدثنا خالد بن ميسر عن معاوية بن قرة عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من أكل من هذه الشجرة الخبيثة فلا يقربن مسجدنا حتى يذهب ريحها منه. سألت محمد عن هذا الحديث فقال هو حديث حسن. قال حدثنا عبد الله بن أبي زياد قال حدثنا عبد الله العزيز بن عبد الله الويسي قال حدثنا محمد بن جعفر عن إسماعيل بن صخر الأيلي عن أبي عبيدة بن محمد بن عمار بن ياسر عن أبيه عن جده قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحب أن يقرأ القرآن جديدا غدا كما أنزل فليسمعه من ابن أم عبد. فلما كان الليل ينقلب عمر إلى عبد الله بن مسعود يستمع قراءته فوجد أبا بكر قد سبقه فاستمع فإذا هو يقرأ قراءة مفسرات حرفا. سألت محمد عن هذا الحديث فقال هو حديث حسن. حدثنا به عبد العزيز العويسي قال حدثنا أبو عمار الحسين بن حريث قال حدثنا الفضل بن موسى عن الحسين بن واقد عن جاش بن معقيل قال سمعت عبد الله بن أبي ووفى يقول كان النبي صلى الله عليه وسلم يكثر الذكر وكان لا يأنف أو لا يستكبر أن يمشي مع الأرملة والمسكين فيقضي له حاجته. سألت محمدا عن هذا الحديث فقال هو حديث حسن وهو حديث الحسين بن واقد تفرد به هذا لم يذكره أبو عيسى في الجامع وكتب في هذا الموضع إذا هو في معنى الحديث الأول. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا حبان بن هلال قال حدثنا أبو خزيمة عن مالك بن ديران عن الحسن عن أنس بن مالك عن النبي صلى الله عليه وسلم فقال إن الله لا يؤيد الدين بالرجل الفاجر. سألت محمد عن هذا الحديث فقال هو حديث حسن وقد حدثناه محمد بن المثنى قال ابن عيسى واسمه أبي خزيمة يوسف. قال حدثنا حناد قال حدثنا عيسى بن يونس عن مجالد عن الشعبي عن علي بن حاتم قال سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن سيد البازي فقال ما أمسك عليك فقل. سألت محمد عن هذا فقال إنما رواه عيسى بن يونس عن مجالد ولا أعرف له طريقا غير هذا حديث مجالد وأنا لا أشتغل بحديث مجالد. قلت له لا تروي عن مجالد شيئا قال لا ولا عن جابر الجعفي ولا عن موسى بن عبيدة ومجالد أحسن حال من جابر الجعفي. قال حدثنا إسحاق بن موسى الأنصاري وقال حدثنا معن قال حدثنا مالك عن عبد الرحمن بن حرملة عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الراكب شيطان والراكبان شيطانان والثلاثة ركب. حديث ابن عمر حديث حسن صحيح لا نعرفه إلا من هذا الوجه من حديث عاصم وهو ابن محمد بن زيد بن عبد الله بن عمر قال محمد هو ثقة صدوق وعاصم بن عمر العمري زائف في الحديث لا روي عنه شيء وحديث عبد الله بن عمرو حديث حسن. وقال أيوب بن عتبة عن يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة عن معيكيب عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه. فسألت محمد عن هذا الحديث فقال حديث أبي سلمة عن عائشة حديث حسن وحديث سالم المولى دوس عن عائشة حديث حسن وحديث أبي سلمة عن معيكيب ليس بشيء. كان أيوب لا يعرف صحيح حديثه من سقيمه فلا أحدث عنه وضعف أيوب بن عتبة جدا. وقال محمد وحديث أبي عبد الله الأشعري ويل للعقاب إنه هو حديث حسن. قال حدثنا ابن أبي شوارب قال حدثنا عبد العزيز بن المختار قال حدثنا عبد الله بن فيروز الداناج قال حدثني حدين بن المنذر عن علي أن النبي صلى الله عليه وسلم جلد 40. قال محمد وحديث أنس في هذا الباب حسن.